أزول ذا ربح فلاون لا سلامة ونغار نشنا أسير من تودرت أمل لي بالحياة سي كذا ونيني على سلامة مرحبا إيوي ذي لاني وذي ديالاني أنا غادي جديدا ثاني يكون ويا ثاني يكون مثي غادي يتابع أنا ذي تونكوراجين أو نفكر بيك لفغي بولاون نون وصحة العيد نون ان شاء الله هاد العيد الصحة لهنا سوين شفحان سوين زديين الى نيك ربي. السلام عليكم حبيباتي وحبابي، نتمنى كاع راكم لاباس وراكم لاح، ربي يحفظكم ليا وربي يخليكم ان شاء الله. اللي كانوا معايا واللي دخلوا جدد ثاني نقول لكم اهلا بكم، الدار داركم. دوك شوية بشوية تتعرفوا عليا ولا تشوفوا الوصفات تاعي ولا les vidéos تاعي اللي راهم avant la dernière اللي شفتوها، نقول لكم اهلا وسهلا بكم. ما فيها حتى حاجة تاع c'est une chaîne تقدروا تشوفوها en famille بالقدر et tout. كيما نقول لكم انا ديما حاجة نسيتوها تفكروها، حاجة نسيتها فكروني فيها، واللي ما يعرفش يتعلم واللي يعرف حاجة يعلمنا، y a pas de souci. هذه هي، نقول لكم صحة عيدكم، تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله بالصحة والهنا. ان شاء الله هاد العيد نربحوا عليها كما يقولوا، ان شاء الله كل واحد ربي يعطي له على حسب قلبه، كل واحد ربي يعطيه ما يتمنى، هذا ما كان. وربي يشفي كاع المرضى ويرزق كاع زواوله، وربي ان شاء الله يدوم علينا النعمة، وان شاء الله العيد الجاية تلقانا ما خير، وربي يفتحها علينا ان شاء الله حنايا وعليكم انتم ثانيك. ودعوا لي انتم ثاني ربي يرزقني بالذريه ويرزق كل مشتاق ان شاء الله في هاد العواشر، واللي مريض ربي يشافيه، اللي ما عندوش دار ربي يرزقه، اللي راه قليل ربي يفتح عليه، كل واحد ربي يفتح عليه، اللي ماشي مزوج ربي يرزقه بالزوجة الصالحة ولا بالزوج الصالح، كل واحد ربي يعطيه ويمنيه ان شاء الله يا ربي. وكما قالت وحده ربي يحفظها ان شاء الله، كانت متتبعه وراحت دوك ولا تنقول لك خالتي ربي يحفظك، ربي يعينك، ربي يعطيك على حسب قلبك، ديما تقول لي ربي يا ربي يفرحك وربي يعاونك، ربي يعلي شانك، ينورك ويعلي شانك ويرزقك من حيث لا تحتسبين. اللهم امين لي ولك يا خالتي ان شاء الله، وربي يحفظ لك كاع اللي عزاز عليك. ونقول لكم ثاني ناس الغربة صحة عيدكم، صحة عيد كاع اللي نبغيهم يبغوني، ماشي واحد ماشي زوج ماشي بزاف بزاف، ربي يحفظكم كاع ليا. نقول لكم صحة عيدكم اللي راهم هنايا واللي راهم في الغربة. هاولي كيفاش فوت la routine تاعي مع راجلي. عادي، اليوم من الاول فوتها وحدي، هو راح غافر فيه خواتاتو، انا قعدت في الدار كاش ما يجيني كاش واحد ولا. من بعد ال deuxième jour اليوم évidemment ما خرجت ما والو، هذا الخطرة خرجت العيد اللي فاتت، هذا العيد ولا غير قعدت في الدار. من بعد غدوه ان شاء الله رايحة نجيو دارنا et tout، اقعدوا ما تروحوش ما تزابوش ما تخلوليش بال j'aime بال commentaire شباب، كيما راني ندعي لكم نتوما ثاني ما تبخلوش عليا، ادعوني ادعوا ليا. غدوه ان شاء الله كي يجوا دارنا ثاني راح نحط لكم فيديو، وباش يوصلكم هذا الفيديو لازم تحطوا تديروا j'aime ولا تديروا لي abonner باش يوصلكم كل حاجة جديدة. نعاود ذا كيني غا وري جربي وين خاصنا وري جربي وين نغني ادي رزق ربي كل غا ماذي مغفانا ما تسجلينا ما ذي فوجيلن ادي دي ربي فلا نكوني تيبوره بغير تيسوره اغدي يفتح ربي غا تيبورا كل يوث ذي سفك ربي موريس امان زواج امان الدريا امان باش السلامة ما شو تسمني وين سان الفرحة ذي سيكمل ربي كل يوم نسيفك ربي اكسر ميك تمني لانيك ربي هذي سحلو ربي كي موضنا مذو ذيك لان دي سبيطارة ثما ذو ذيك لان كخامن كل يوم نسيفك ربي اكسر ميك تمني لانيك ربي. عاونديني صح الصحة هذه يا ربي كتساوي لك كل غير ميمذنون هذه كل يوم سوا شي سالم سوا شي تمنية العيثة مربوح ثسعديث إيوي ذي لان ذا غيوي ذي لان ذي الغربة لانيك ربي. وهنايا الناس راحوا كاع يغافروا، انا راجلي قال لي علاه ما طيبتيليش بسبوسه، على بالك بلي نبغي البسبوسه، كسر لي راسي رحت directement طيبتها لهم، بصح والله ما ندمت، خرجت لي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. مور العيد ان شاء الله رايحة نحط لكم la vidéo هذه ولا الوصفة هذه، خرجت لي لا راه الكاطو يهضر على روحو. منا نقول لكم تهلاو في روحكم، تهلاو في والديكم، تهلاو في اللي عزاز عليكم، صحة عيدكم، نحملكم طاس طاس وين يكون ذي حمل نحمل ثولاد كينا ونديني يا غويا كسياكيا جاون لهنا جاون ثلوي جايني يشوف حنين زديين. سجاونر كل اينك يزديني دونيت حملا كنا طاس. ثاني ميرتي كون ويغ ثاني ميرتي كون مثيغ إذ يتنكوراجين ارتوفات.